يغيب الشعور بحركة الجنين عند الدخول في الشهر الرابع من الحمل في الأسبوع السادس عشر. في البداية تبدو الحركة وكأنها رفرفة، لكن حركة الجنين في الشهر الخامس سوف تكون أشد من الشهر الرابع، تزداد شدتها مع الأشهر التالية من الحمل، ولا تستطيع الأم في أغلب الأحيان عد الحركات، وذلك حتى الأسبوع الثاني والعشرون أو الرابع والعشرون. ويعتبر الثلث الثاني من الحمل من أيام الحمل المجيدة، عندما يبدأ الغثيان الصباحي بالتلاشي والأم لم تكتسب الوزن الكبير حتى الآن. إن حركة الجنين في الثلث الثاني وهو الشهر الرابع والخامس والسادس يمكن أن تكون غير متوقعة بعض الشيء، فيمكن أن تشعر الأم بالحركات التي تشبه الرفرفة والتي يمكن أن تبدأ في الثلث الثاني، لكنها قد تظهر بشكل أقل بعد ذلك. سوف تشعر الأم بحركات الجنين بتواتر أكبر وبعمق أكبر، وعندما يبدأ الجنين في النمو بشكل أكبر فإن الحركات تزداد أيضا، وتبدأ الأم بالشعور بركلات الجنين. يمكن أن يضع الطبيب في هذه الحالة يده على بطن الأم ويشعر بحركة الجنين أسفلها، ويبدأ وزن الجنين في الشهر الخامس بالزيادة، ويبدأ باكتساب الشعر والحاجبان، وتشعر الأم ببعض الحركات الاهتزازية. هذا يشير إلى صحة الطفل، علما أن هذه الحركات قد تكون مثيرة للانزعاج، خصوصا عندما تحاول الأم النوم. أما بالنسبة للأم هناك العديد من التغيرات الإيجابية التي تحصل في الشهر الخامس، مثل الاستمتاع بزيادة الطاقة، فتبدو النساء في هذه الفترة أكثر إشراق، ويستمر بطن الأم في النمو لكنه لا يكون كبيرا بحيث يؤثر على قدرتها في الحركة. ويمكن أن تلاحظ الأم بعض التغيرات في الأظافر. ويجب على الحامل في الشهر الخامس التحدث إلى الطفل، فيبدأ الطفل بإدراك الأصوات والسماع بشكل أفضل من الفترة السابقة. يمكن أن تقوم الأم بالاعتياد على التحدث أو القراءة لطفلها بشكل يومي. يجب على الحامل أيضا معرفة أعراض المخاض المبكر وتقرأ عن كل الأعراض والعلامات، ويجب إخبار الطبيب عن الشعور باقتراب المخاض المبكر. كما يجب تناول الطعام بشكل جيد، فإن الطفل في هذه المرحلة ينمو بسرعة، ويمكن أن تشعر الأم بجوع إضافي. هذا ليس الوقت للتوقف عن تناول الطعام، بدلا من ذلك يجب تناول العديد من الأغذية الصحية المهمة والمفيدة للجنين والأم. ويجب هنا البحث عن وسائل مريحة للنوم وارتداء أحذية مريحة. ويجب على الحامل ارتداء ملابس الحمل الواسعة والفضفاضة. عند اختبار عدد الركلات تقوم الأم باختيار وقت مناسب من اليوم وتحسب فيه عدد ركلات الجنين ضمن الإطار الزمني يطلق عليه عد حركات الجنين. يمكن أن تستعين الحامل ببعض التطبيقات حتى تساعدها على عد الركلات، ومن الجيد أن تقوم الأم بعد الركلات في الوقت نفسه من كل يوم من أجل الحصول على أفضل مقارنة. ويجب التركيز على حركة الجنين ومراقبة الوقت الذي يستغرقه في إجراء 10 ركلات. وإن لم يقوم الطفل ب10 ركلات في كل ساعة يمكن أن تحاول الأم تغيير وضعيتها أو أن تقوم بتناول وجبة ثم تستمر في العد لساعة أخرى. إن وصلت إلى 10 ركلات قبل انتهاء الساعة فإن الطفل يكون وضعه جيد. إذا كانت الأم تجري اختبار عد الركلات بشكل متكرر يوميا ولاحظت فجأة انخفاض في حركة الجنين، عندها يجب استشارة الطبيب. ويمكن أن تكون الأسباب التي تدل على قلة الحركة حميدة، فعلى سبيل المثال يمكن أن تجري الأم اختبار عد حركات الجنين في الوقت أثناء غفوة الطفل، لذلك يمكن أن تختار الأم الوقت المناسب لعد الركلات عندما يكون الجنين أكثر نشاطا. ولكن هناك أسباب خطيرة تؤدي إلى قلة الحركة، فيمكن أن يحدث لك هذا نتيجة عدم نمو الطفل بشكل جيد، أو يمكن أن يكون هناك مشكلة في مشيمة الطفل أو الرحم. ومن الممكن أيضا أن يكون الحبل السري قد التف حول عنق الجنين. هذه الحالة يسميها الأطباء الحبل القفوي. ويمكن أن يحتاج الطبيب إلى المزيد من التقييم لمعرفة إذا كانت الركلات تتناقص، بحيث يمكن أن يلجأ
إلى الأمواج فوق الصوتية للتحقق من حركات الطفل، بالإضافة إلى نموه والتأكد من أن الطفل على المسار الصحيح للولادة.